شايفين قدام المتحف المركبات الملكية اهو. انا خارجه لكم يا بنات بالكاميرا علشان تبقوا شايفين الحارة فين بالظبط. قدام متحف المركبات الملكية اهو. هتدخلوا الحارة دي، هتلاقي العمارة دي كده فعلى ناصية الشارع. هتدخلوا هنا بقى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. عجبتكم الحاجات اللي انا صورتها لكم، البلوفرات والبناطيل بتاعت محل بتاع خالد اللي في حارة راسم. فصورت لكم الطريق يا بنات عشان تبقوا عارفينه، وتبقوا عارفين انتوا ازاي توصلوا وفين هو متحف المركبات الملكية وشكله عامل ازاي. اديتكم التصوير الطريق في الاول خالص عشان تبقوا عارفين احنا بنتكلم عن ايه وفين وتعرفوا توصلوا ازاي. تعالوا كده نتكلم عن العبايات الحلوة دي. العبايات دي ب50 جنيه. عبايات قطيفة شكلها حلو زي ما انتوا شايفين كده، وفي مقاسات كبيرة منها ومفيش فيها اي عيب خالص. الطريق لو انتي اول مرة بقى هتروحي الوكالة، فانتي عندك طريقين. اول طريق خالص طريق المترو، تنزلي من محطة جمال عبد الناصر الخط التاني، وده كده هيوصلك عند اول ممر الوكالة عند شركة الكهرباء من قدام خالص. اما لو انتي عايز تنزلي في نص الوكالة على طول، عملوا بقى خط جديد حلو جدا، الخط التالت ده في اسمه مترو، محطة مترو ماسبيرو. هتنزلوا محطة ماسبيرو، هتخرجوا بقى على شارع 26 يوليو كده، هتلاقي نفسك في نص الوكالة. لو بصيتي على الشمال هتلاقي متحف المركبات الملكية، هتعدي الطريق وتدخلي الشارع ده هتلاقوا على طول الجلابيات الحلوة دي. هو دلوقتي على فكرة بيصفي فيهم. تخيلي هو بقى اصلا كان عارضهم بكام، واصلا ايه اللي خلص منهم. التلات استندات هوريه لكم دلوقتي يا بنات، مليانة مليانة لبس بيتي، عبايات بيتي جميلة جدا قطيفة وحاجات كده شكلها حلو. ولقيت كمان ميلتون منها اشكال والوان، يعني انتي مستحيل ما تلاقيش ذوقك من في الحاجات الحلوة دي. بصوا بقى هنا العبايات دي خطيرة جدا، عجبني قوي قوي القطيفة ده. بصوا ده كمان وحلوة جدا جدا. دي القطيفة دي كانت تقيلة، يعني بجد تقيلة قوي قوي، وكان شكلها حلو. حتى التطريز بتاعها كده كان خطير. بصوا دي كمان حلوة قوي، دي كده زي كده اللي هي الخامة بتاعت المهير. والبني ده كمان خطير جدا شكله حلو. لو وصلتوا معايا لغاية هنا يا بنات، ما تنسونيش في اللايك واشتراك في القناة وفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. كمان يا بنات انا بنزل لكم حاجات على المنتدى، وبنزل لكم اللوكيشن بتاع الاماكن عشان تعرفوا على طول تروحوا. وكمان بنزل لكم العناوين والتليفونات وكل حاجة، فلازم تبقوا مشتركين عندي عشان يوصلكم كل الحاجات دي على الصفحة الرئيسية على اليوتيوب على طول. بصوا حاجة زي كده بيزك كمان شكلها حلو جدا. بصوا دي زي ميكي ماوس كده، بصراحة عنده تشكيلة كبيرة من العبايات والقطيفة كمان. بصوا ده كمان فريحي خالص وشكله حلو. بصوا يعني مقاسه حلو وطوله كمان حلو. بصراحة قعدت ابص على العبايات دي ما لقيتش فيها اي عيب خالص، لا كله بصراحة كان حلو والعبايات في عبايات منها فعلا جديدة جديدة، يعني كأنها لسه بالتيكت. بصوا عجبني كمان التايجر دي خطيرة جدا، شكلها حلو قوي قوي. بصوا ده كمان حلو قوي، اللي هي التايجر اللي فيها احمر في البيج دي خطيرة جميلة جدا. وبصوا واسعة، رجعت لها تاني لاني بحب دايما الالوان الفاتحة، وبالذات في الشتاء. يعني الناس كلها بتميل على الالوان اللي هي الغامقة، لا انا بحب بقى الالوان الفاتحة لاني فعلا بتبقى كده يعني فريحي كده. وبالذات الناس اللي ما بتحبش الشتاء هتحس ان هي بتكتئب كده شويتين، فبتحس الالوان الفاتحة دي كده بتحسن شوية من نفسيته. هتنزلوا يا بنات في اي يوم هتلاقوا العبايات دي، بس طبعا يوم الحد بيبقى ارخص شوية. انا كده كنت مصوره لكم يوم هو كانش منزل شغل ولا اي حاجة، لا ده كان يوم كده يعني تصفيات. تخيلوا العبايات دي تصفيات، تخيلوا بقى لو هو منزل شغل جديد هيبقى شكلها عامل ازاي. بصوا ده كمان قطيفة كده ورايقة خالص وواسعة وطويلة وحاجة كده واو يعني. بصوا دي كمان
حقيقي هنا منبع فعلا الجلابيات والعبايات الشتوي البيتي. حقيقي يعني فعلا خالد السنة دي مبدع. انا كنت دايما بصور عنده كل شوية. صورت لكم عنده البيجامات الاطفالي، وكمان صورت لكم عنده الجواكت، ولسه منزل لكم السويت شيرتات والبناطيل، وكل ما بروح اصور عنده. فده كان فعلا يعني اكتشاف حقيقي. بصوا دي كمان حلوة قوي. بصوا يا بنات، لو انتوا برضو جايين من ناحية الكورنيش ممكن تركبوا اي ميكروباص رايح على المترو، وهتنزلوا عند مترو ماسبيرو، وهتعدوا الطريق، هتدخلوا الشارع ده، هتلاقوا على ناصية الشارع محل اسمه المدينة المنورة، وهتلاقوا الناحية التانية كده قدامه متحف المركبات الملكية. انا بديكم علامات مميزة عشان تعرفوا توصلوا المكان ده. شايفين كمية العبايات اللي موجودة في الستاند؟ انا كده بقى رحت لكم على الستاند اللي بعده، برضو بصور لكم الحاجات اللي بصوا. ده ميلتون جميل وكان طويل كده، كان شكله حلو جدا كده، وكان بكابتشو. ممكن ده بقى للخروج يعني، ده ما كانش بيتي لانه سويت شيرت كده طويل، ممكن بقى تلبسي تحتيه كده بنطلون ميلتون. بصراحة كان هيبقى طقم جميل قوي قوي. بصوا ده كمان برضو جلابية كده، برضو كانت قطيفة وطويلة وشكلها حلو. بصوا الحاجات دي زي ما قلت لكم يا بنات، طول ما انتوا بتبصوا في الوكالة وبتدوروا هتلاقوا بحاجات جميلة. يعني شوفوا الحاجات اللي انا كام حاجة كان شكلها حلو، وعبايات ما شاء الله تقيلة وحلوة قوي، وكانت يعني ب50 جنيه بس يا بنات. فتخيلوا يعني. وبيبقى يعني احلى حاجة لما تروحي مكان بيبقى فيه تشكيلة كده كبيرة من الحاجة اللي انتي عايزاها، فبتفضلي فعلا تنقي في نفس المكان. فاحسن حاجة فيه ان هو فعلا عنده تشكيلة كبيرة جدا من العبايات، اشكال والوان وموديلات ومقاسات وكل حاجة. وفي محل يعني في محل ممكن تدخلي جوه اصلا تقيسي، يعني تلبسيه كده على هدومك، ممكن تلبسيه على هدومك، وفي مراية متعرفي ان انتي تشوفي نفسك فيها. فده احسن حاجة طبعا. يعني الاستندات اللي في الشارع دي الواحد ما بيعرفش يشتري منها حاجة، لانها بتبقى في الشارع، ما تعرفيش حتى تقيسي، ما تعرفيش حاجة، ما تعرفيش حتى الحاجة جاية مقاسك ولا لأ. فطبعا لما تروحي كده محل ويبقى فيه بروفا، يبقى احسن حاجة في الدنيا. يعني هتشتري الحاجة حتى وانتي واثقة ان هي اكيد هتعجبك. يعني في البيت ما تروحيش بقى تشتري حاجة وبعدين في البيت وانتي بتقيسي هتلاقيها مش عاجباكي. يا رب يكون النهارده الجولة عجبتكم يا بنات، واكون عرفت ان انا اجيب لكم الحاجات اللي انتوا عايزينها. ما تنسونيش في اللايك واشتراك في القناة وفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. باي باي.